صينية رمضان للجيران. وهاي الصينية هن قبل كانوا يسووها للجيران قبل الفطور. وقبل ما نسوي أطيب صينية نوديها للجيران ردت أقول لكم أن تكملون الفيديو للأخير لأن بيه مفاجأة كلش حلوة. اليوم راح نطلع صينية فطور للجيران مطبق سمك، ولين أم تسويه كلش طيب قالت لازم نطلع الصينية هالمرة للجيران. وأختي سوت تمن أصفر وحمسة الشعرية، وأمي سوت حشوة المطبق اللي هي عبارة عن بصل وكشمش حمستهن سوية. وهالمرة قلينا السمك بزيت البوماس من RS. وراح أقول لكم ليش استخدمنا هذا الزيت بالتحديد. اولا لان هو مناسب للقلي العميق ويتحمل درجات كلش عاليه، وبنفس الوقت هو زيت اقتصادي ويمكن اعاده استخدامه للقلي. وانا كانت علي سلطه الفطر اللي هواي ناس طلبوها مني. السلطه هي عباره عن معكرونه ونضيف لها فطر وخيار ولهانه حمراء وخس وعصره ليمون ونضيف شويه، واخر شيء خليه زيت RS اكسترا فيرجن حتى تصير صحيه أكثر. وحتى تكمل صينيه الفطور للجيران لازم نخلي السلطه والشوربه وماعون مطبق السمك. والمفاجاه اللي قلت لكم عليها، شركه المارد مسويه مسابقه كلش حلوه. إذا تابعت حساب شركة المارد وسويت تاك بالتعليقات الشخصية راح تدخل فرصة ربح مجموعة زيوت من RS. وهسه ودينا صينية الفطور للجيران. وهذا هو شكل النهائي لمطبق سمك من ايد امي. وهسه قولوا لي هم وصلتكم صينية الفطور من جيرانكم لو لا؟